Voilà. Supposons هذو les données تاوي. هذو les données. X et Y. هذو les points. هذو كانوا des points. Les عندي أنا. ولا les échantillons. Par exemple هذا عنده X et Y. Voilà. هنا لو كان ندير لا بريديكسيون على هذا. على هذا. ويعطي لي Y estimé égal à Y. هنا كاين deux possibilités. Deux possibilités. Soit la possibilité الأولى le point فات عليها la droite de régression. كنشوفوا لهنا كاين des points peut-être يكون فات عليهم la droite de régression هذه par exemple. اوكي اخيرا راكم تسمعوني. سوا تكون فات عليها لا droite de régression لو بوين هذاك وعطات لي لا بريديكسيون ايغال على لا فالور اوبسيرفي ولا لا فالور ريال ولا دار overfitting sur apprentissage. اش معناها overfitting؟ يعني ما درناش une droite de régression دار ان موديل واحد اخر دار كيما هاك. يعني سي فري يعطينا لي بوين هذو يعطيهم لنا اكزاكتومون كيما هاك يعطينا ليرور ايكال زيرو مي ما يقدرش يدير لابرونتيساج لي بوين اور اونسومبل يعني لي بوين لهنا ولا لهنا باش نديروا لهم لا بريديكسيون راح يعطينا دي ريزولتا غالطين. اوكي عليها لازم نقسموا الداتا سيت تاعنا ولا لونسومبل دو دوني تاعنا en ensemble d'entraînement et un ensemble de tests باش نعلموه بلونسومبل دو ترينمون ونيفاليوه بلونسومبل دو تيست. اوكي هذه هي لهنا مالغري هزينا هذا ليشانتيون هذا يعني هزيتو لا بوزيسيون تاعو 146 باسكو كنا نبداو لانديس كنا نبداو من الان دونك لهنا 147 طيح 146 في لانديس 146 هذه لهنا درت لها لا بريديكسيون مالغري ليشانتيون هذا كان في لونسومبل دونترينمون كان على بالو به اكس ترين كان في الاكس ترين هذا بصح نهار كي درت له لا بريديكسيون ما لقاش 13.2 مالغري كان في اكس ترين عطاني 15.20 باسكو فريمون دار اون دروات. هذه هي لا ميور بريديكسيون كي ما يكونش عندي ان اوفر فيتينغ لا ان سور ابرونتيساج. داكور اسكو فاهمين؟ بون لهنا نديرو لا بريديكسيون دو نيمبورت كوا. نشوفوا لهنا شوفوا كونسونطريو معايا لهنا لهنا في هذه y 0 بريم y 0 بريم عطاني 15. لهنا ايماجيني ندير لا بريديكسيون ونبدا نقص باغ اكزومبل لهنا في هذه ولا نقص في التي في ونزيد في الراديو. نقص في التي في نديرها 200. هنا نحيد 40 اتونسيون نحيد 40,000 دولار 40,000 دولار يعني نحيدها من التي في وزدت في الراديو زدت 10 دي 7. نشوفوا لا بريديكسيون شوفوا قدا يعطي 10 زدت 10 في الراديو. لهنا درت موان 15 26 سي فري بقات كيما راهي لا بريديكسيون بصح لهنا قدا ربحت 40,000 دولار يعني لهنا ناقصه 40,000 دولار من لا ديبونس تاع تي في زدت ربحت شويه اكثر دونك ما عندهاش اون انفلونس كبيره تي في بارابور راديو. هنا لو كان نزيد في الراديو لهنا ندير 70 باغ اكزومبل ولا هنا ندير 100 لا بريديكسيون شي يعطي لي 20
زاد لي فونت تاعي زادوا 20000 بعت 20000 بار كونتر هبطت في لي ديبونس تاعتي. الوغ لهنا لو رول تاع الديتا ساينتيست تاع واحد كيما تو ديتا ساينتيست، لو رول تاعو باش يدير لي بريديكسيون كيما هاكا، تسمى باش ماشي واحد يضرب هكاك ويقول نسيي. في الدراهم ما كانش يسيي، في لي بي كابيتاليست ما كانش تسيي، تخسر يتسمى سي بون رحت فيها. اوكي سي بور سا يبازيو ليكونومي لو كوميرس كامل يبازيو على لا سيونس دي دوني، على الاناليز دي دوني بلا فاصون هذه، يعني يديروا دي موديل، يديروا لا بريديكسيون، يشوفوا هما هذا لو سامبل الغوريثم تاع لا بريديكسيون في لا ريغريسيون لينيير، هذا هو مي لي افيكاس. بون لو بروبليم تاعو هذا يبازي على لي موندر كاري، ولي موندر كاري قلت لكم في البيج داتا ولا في لي دوني دو لارج ايشيل ولا اغروند ايشيل ماشي افيكاس، يطول بزاف لي كالكول دي فوا وين il prend beaucoup de temps. دونك لا سوليسيون لهنا باش نفوتوا لو بروبليم تاع لي موندر كاري، لازم لا ديسون دي غراديون اللي قريناها البارح، اللي قريناها من قبل وزدنا درنا عليها ان رابيل اليوم البارح، ندخلوا لا ديسون دي غراديون. مي قبل ندخلوا لا ديسون دي غراديون نديروا لي ميثود ديفالياسيون دي بيرفورمانس دي موديل. لهنا عندي ان موديل بصح ما على باليش انا اسكو يعطيني بزاف دي زيرور، اسكو يعطيني ايرور كبيره ولا صغيره، ما على باليش. راح نيفاليي ندير ليفالياسيون. باش ندير ليفالياسيون لازم لي دي ميتريك ولا دي ميزور سبيسيال. لي ميزور هذوك هما لي زيرور، ماشي كيما في لا كلاسيفيكاسيون نشوفوا لا بريسيزيون، مي في لا ريغريسيون نشوفوا لي زيرور. لي زيرور كاين دو تروا تيب دي زيرور نشوفوهم. طون كو مينيميزو autant qu'on minimise les erreurs, autant qu'on aura un bon modèle. يعني كل ما نريدويزيو هذاك ليرور، كل ما يعود عندنا ان موديل دو بريديكسيون روبوست ولا نقولوا افيكاس. فوالا نشوفوا لي تيب ديفالياسيون دي بيرفورمانس ونفوتوا لا ديسون دي غراديون. لهنا ليفالياسيون دي بيرفورمانس دي موديل نديروا ايفالياسيون باش نعرفوا نديروا دي بيرفورمانس دي موديل. لهنا في لا بيبليوتيك اسكاليرن فيها ديميتريك، راح نجيبهم from اسكاليرن بوا ميتريكس سي ان سو موديل كاين في الاسكاليرن. يعني نقول لكم اسكاليرن هذه ولا سايكيتلرن هذه سي اون بيبليوتيك تري امبورطونت في لابرونتيساج اوتوماتيك ولا انتيليجونس ارتيفيسيال. نامبورتيو ولا واش نامبورتيو اسمه مين ولا ايرور جو كروا ايرور مين مس مين سكوير ولا ابسوليوت. نبداو على ابسوليوت فيها ايرور، ما فيهاش هذه ايرور مين ايرور ابسوليوت. حتى هذه ما كاش، نسيتها. مين ابسوليوت ايرور l'erreur moyenne absolue mean absolute error. فوالا نجيو لتحت خلاص نديرو ليفالياسيون نميزيريو هذه ليرور سموها MAE mean absolute error égale 1 sur n la somme de i égale à 1 jusqu'à n la valeur absolue
de y chapeau هذه y hat y hat ولا y predict moins y observé. هذه هي la valeur ولا l'erreur moyenne absolue. هنا امبورتينا لا فونكسيون اللي تحسب لنا ام ا او. مي كيف نحسبوا ام ا او؟ نديرو ام ا او ايكال مين absolute error. Entre quoi et quoi? Entre y, entre y predict et y de test. OK. Y de test. Ou là, y de test moins y. Tant qu'elle a valeur absolue, donc كيف نديرو تصلح. Y predict y de test. بصح هذه y predict مازال ما درناهاش. قبل هذه نديروها. Y de test عندنا. Y de test هي هذه. هاي Y de test تاعنا. هذه نكومباريوها Y de test نكومباريوها مع Y predict. نديرو لها لا بريديكسيون. واش ابارتير دو X test. attention. Donc لهنا نديرو y predict égal le modèle تاعنا modèle linéaire de régression predict ولا عنده une fonction de prédiction. لهنا ندخلو X test ويعطينا y predict modèle RL ماشي RL. is not defined. لا ماشي defined. ماشي هكا كتبتو. modèle. كتبتو en anglais. c'est vrai. لهنا modèle RL predict X test. دونك ما يعطيناش Y test يعطينا Y predict. وهذه Y predict هذه Y predict ندير لها لا كومباريزون مع Y دو تيست. Y predict منين خرجت هذه من الإكس تيست بلا بريديكسيون والإي دو تيست هذه عندنا ديجا. هنا في ليرور ابسولي هنا نقولوا دير لا ديفيرون خرج لي ليرور ما بين Y دو تيست و Y بريديكت تو سامبل. ومن بعد نقولوا اعطي لي ليرور اعطي لي ليرور 1,23 يعني قادر dans chaque prédiction il est possible de faire une erreur de 1,23 kilo-dollar. ماشي كيلو دولار mais 1,23 1230 unité. نقدر نغلط ب 1200 unité. فوالا لهنا باش ناميليوريو هذه ليرور لهنا نلعبوا على البارامتر تاع الاي ترين الاكس ترين. بوتيتر نزيدو لهنا بصح لو فو با نزيدو بزاف الاكس ترين لهنا في لا طاي تاع التيست نقص فيه شويه ندير 0.15 ونشوفوا ليرور واش يعطينا. عاود نيكزيكوتي كامل واش كاين نشوفوا ليرور. كانت عندي 1,23 دونك نشوفوا بدات تعطي لي 1,30 زادت. دونك لهنا غنكون زادت. كاين دي زيستيماتور دي بريديكتور خير من لا ريغريسيون لينيير. لهنا لو كان ندير باغ اكزومبل 25 نشوفوا ليرور. كانت عندي 1,23 طلعت ل 1,30. نشوفوا لهنا اسكو اميليوري لهنا نقص في ليرور ولا هي ليرور مليحه كيما هكا 1,23 مليحه 1,28 تزيد. دونك لا ميور سي اونتر اللي درناها قبل 0.20. الوغ كاين ان اوتر ميزور اسمها ليرور كوادراتيك. ليرور هذه الاولى هذه
اللي درناه هنا ليرور كوادراتيك. هذه ليرور موين ابسولي، ليرور موين ابسولي. دركا نزيدو ليرور ونروحو هذه الاخرى ونفوتو لاديسيون دي غراديون. ليرور كوادراتيك، كوادراتيك، ليرور كوادراتيك، ليرور كوادراتيك موين، موين، موين. دونك هي مين سكويرد ايرور كيما هكا. دونك هذه باش نخدمو بها نزيدو نامبورتيوها. شوفوا مليح لهنا، لهنا باش نامبورتيها لهنا ما نزيدش واحد اخر كيما هاك هكا ونكتب لهنا مين سكويرد ايرور. لهنا سكويرد ايرور هي تصلح صح، تصلح لهنا جيست باش ندير ان فيرغيل لهنا، ان فيرغيل بلوتو، ان فيرغيل لهنا ونزيدها ونامبورتي. فوالا امبورتاها ونشوفوا ليرور هذه. ليرور هذه راح تكون كبيرة شوية. ams e égale min squared error y test y predict نديرو print ms e عطالي 2,97. alors هذه باسكو هذه لا فورميل تاعها كيما هاك. l'erreur quadratique c'est un quadratique. L'erreur premièrement l'erreur c'est le signe moins entre quoi et quoi, entre y de prédiction et y observé. quadratique معناها au carré. moyenne معناها نديفيزيو على le nombre des échantillons. la somme تاعها bien sûr la somme divisé le nombre des échantillons jusqu'à 1. هذه هي l'erreur quadratique moyenne. وكاينه une erreur quadratique moyenne يسموها racine carrée de la racine carrée de l'erreur quadratique moyenne. جايه كيما هاك، جايه كيما هذه مي عندها لهنا ما تجيش كيما هاك. جو كرو كي نكمل كامل وندير راسين كاري. ماشي هاك، كي نكمل كيما هاك نكالكولي هذه ومن بعد ندير لها راسين كاري. سي جيست RMSE اسمها RMSE روت مين سكويرد ايرور. روت مين سكويرد ايرور ايكال 1 بي سكوير تي. يعني ندير لا راسين كاري دو MSE سي تو. ومن بعد برانت RMSE راح نلقى 1,72. هادو هما لي ميزور تاع لا بريسيزيون ولا لي ميزور تاع لي زيرور في لا بريديكسيون في لو كا تاع لا ريغريسيون لينيير. وهذه لا ريغريسيون لينيير اللي خدمناها كامل راهي بازي على لا ميثود دي موندر كاري. اوكي دونك كنديرو كيفاه نكونتورنيو هذاك لو بروبليم تاع لوبتيميزاسيون لون في لوبتيميزاسيون لونت في لي موندر كاري. نكريو ان نوتر فيشي لهنا هذا نسميوه كدا الساعة أو سهل ما فيه والو. نروحو لبي دركا نيفاسي كلير دروينغز. بون تحبو نخليوها غدوة يا با بروبليم، شايفين رواحكم غلبتو نروح با بروبليم. نقولو لي طرا نسكو نكملو لاديسيون دي غراديون ولا نخليوها غدوة العشية كيما اليوم ونخدموها.
نوض الآخرين ماذا بيا كتقولوا لي كامل دوما وتعبتوا الآخرين راقدين يبان لي دابري مش باغي يحكيو يتسمى راقدين رقدوا لنا في لاسيونس رقدوا راح ندير لا بريديكسيون ونعرف اللي يرقد تسمى غير سي جوست كيوريوزيتي يعني بغيت نعرف اللي يرقدوا برك راح ندير لا بريديكسيون بديت نخرج ليرور موين هذيك اخرين بقاو 3 ولا 4 ما قالوليش كامل سما دركا إلا ريبونداو الآخرين معناتها نوضتهم أنا كاين اللي يرقدو صح لي ماجور رقدو لي ماجور تاع الصح رقدو لي ماجور ريبونديو اوكي راكم تما تري بيان توت فاصون قولوا لي دركا اسكو فهمتوا واش رايكم اسكو ساهل واعر ساهل الشابيتر هذا ولا واعر انا يتبان لي طري فاسيل بارابور واعر فاش واعر معليش جاكسبت جو مارك ان بوان الاخرين فاسيل اسنا فاسيل في التي بي واعر علينا نفهموه نسقسيك وي تفضلي سقسي معليش كش واحد عنده اون كيستيون ينجم يبوزيها لي انا حبست اليوم حبست لهنا الجدول هذاك نقدروا نديرو وحدنا بلا ما نجيبوه بيان سور نعطيكم لا فيديو الجدول هذاك نقدروا نديروه وحدنا قصدك الداتا سيت وراح نعطيكم ان سيت نعطيكم ان سيت نقدو بالله هنا يعني فهمتك الجدول يعني قصدك باز دو دوني هذيك داتا سيت قولي هي ولا هذيك اسكو مانيش غلط هذه هي قصدك لا باز دو دوني هذه هذا اوكي هذا ماشي انا اللي درتوه ماشي تاعي هذا الداتا سيت سي دي ميزور سي دي زيكسبيريونس ندارو في لا رياليتي يعني انا ما تنجم دير دي دوني بصح ايماجين دير دي دوني كيما هاك لي ميزور جينيرالمون لا ديستريبيسيون ولا لو نياج دي بوان راح يجي بلا فاصون هادي يجي كيما هاك دونك لا دروا دو ريغريسيون راح تكون كيما هاك يعني لا ريزوليسيون تاع لو بروبليم راح يكون بلا ميثود بلا فاصون هادي ايماجين واحد يدير ان طابلو الروح ويدير لي دوني كيما هاك عندهم ان سيرتان كوريلاسيون شغل كوريلي في بعضها انا صعيب باش يدير هو يلقى لا دروا دي ريغريسيون مي جو بريفير لي دوني ريال يعني تقدر ديري ان طابلو من عندك وتسيي نورمال با بروبليم
راح يهزو هكا سونسي هو راح يحوس على لي بارامتر ويجيبهم ويديسيني. من بعد في لا بريديكسيون تلقاي واحد ليرور ما تقدرش تمينيميزيه خلاص. الوغ لي فالور ريال جينيرالمون يخرجوا بلا فاصون هادي اللي ندارو تاع الصح، تسمى دي زيكسبيريونس براتيك باغ اكزومبل في لا ميتيورولوجي في ليكونومي بارتو، ولا في بزاف دي زيكسبيريونس كاينين. بصح واحد لو كان يكري ان طابلو من عنده بوتيتر يجيب كيما هاك بلا فاصون هادي، دونك يحصل كيف يكري راح يجي يلقى اون ليني دو ريغريسيون، مي ليرور ماش كيتش تكون مينيمال، راح تكون اون كروند ايرور، دونك في لا بريديكسيون يكون ديفيرونس كبيره. دونك واحد يقدر يديرها نورمال، يقدر يدير. انا نعطيكم ان سيت اسمه كاغل كيما هكا. سيت هذه هي لو سيت le meilleur site pour moi تاع l'intelligence artificielle تاع la pratique تاع l'intelligence artificielle تاع الماشين ليرنين تاع l'intelligence artificielle تاع sciences des données data science. هذه هي جينيرالمون لهنا يخدموا باللونغاج بايثون. راكم تشوفوا لهنا، راكم تشوفوا في السيت راكم تشوفوا في السيت. عندي ديب ليرنين، قريت رانا نشوفوا وي ديب ليرنين دي بايثون. هذا سيدي take a micro course and start applying your new skills immediately. هنا واحد باغي يقرا ولا يتستي لي. نتوما دركا عندكم كان شفتوه لو سيت هذا مالا؟ شفتوه؟ اوكي. المهم هو 70% le langage de programmation adopté لهنا سي بيان كو لو بيتون. اوكي، يعني انا كي خيرت البيتون ماشي هكا كيتسمى على الزهر كما نقولوا، خيرت البيتون على جال لا بويسونس تاعو. ودركا عندكم سيرتان كاباسيتي، عندكم سيرتان كومبيتونس في البيتون، يعني ماشي نتوما نقولوا لا فاز تاع لي دي بيتون فتوها دركا دخلتو في الانترميديير، سي دي زيتيليزاتور انترميديير تاع الاخر ولا افونسي ولا حتى افونسي، كاين فيكم لي افونسي. دونك ينجم يخدم بيتون، يخش لهنا يشوف ماشين ليرنين، يشوف لي كور، يشوف بزاف حوايج. لهنا لي كومبيتيسيون، كاين لي كومبيتيسيون، كاين هاوس برايسز، هذه تستعملوا فيها لا ريغريسيون. وشي هو الناس لهنا يدابزوا على جال ماشي على جال لو موديل، على جال قريتو لي زيبر بارامتر ولا لايبر تونينغ. لي زيبر بارامتر اللي يقدر يكتب ان كود يلقى له ان ميور بارامتر، ماشي لي بارامتر ابي هذوك، سي دي بارامتر باغ اكزومبل في الاس بي ام ولا في الديب ليرنين، واحد لي بارامتر هكا اللي ينجم يدير ان كود يعطي له لو ميور بارامتر ا يوتيليزي في لا بريديكسيون، راح يجيب دي ميور ريزولتا، ويقدر يدي لا كومبيتيسيون. هنا يدي لا كومبيتيسيون، ولي كومبيتيسيون لهنا كاين دي كومبيتيسيون غراتويت، يعني ما فيها والو، ما فيها حتى بري، جينيرالمون يديروها لي ديبيتون. وكاين لي كومبيتيسيون لي افيك بري. نجي لهنا كومبيت شكون هادي، فوالا. بور لو مومون كاينه هادي يان ستريت ماركت بريديكشن. هذه شوفوا مليح لهنا، هذه اللي يربحها من بعد لازم تقراو لي ريغلومون تاع لا كومبيتيسيون. يدي لو بري هذا، سوا يديه الاول ولا يديه الاول والثاني والثالث. 100,000 دولار، 100,000 دولار دراهم كبار، ماشي لعب. هذه كومبيتيسيون، بصح شوفوا لهنا هذه قداه ايكيب شاركت فيها، ماشي واحد. نقولوا تيم، واش معناها التيم؟ معناها ايكيب، يعني او موان تلقاو فيها 3 4 5 تاع الناس يشكلوا ايكيب باش يخدموا مع بعضهم. عندها 18 جور ملي بدات و تو جو، لا عندها 18 جور باش تكمل. هذه كي ندخلوا هذه باغ اكزومبل،
كاين اللي موان شير وكاين اللي هادو ماشي هذه اون جوين، هذه كملت، هذه تاع تايتانيك، هذه على بالي بها صارت واحد الوقت دابا ليها. كاين اللي ربحوها، كاين اللي داو لو بري تاعها واقيلا. نشوف كاين وحده فيهم نشفى عليها 500 ميل دو دولار، غاليه بزاف هذه. المهم لي زافونسي اللي عندهم دي كومبيتونس كبار موالفين يدخلوا في لي كومبيتيسيون هذوك قويين بزاف في الاخر في لابروتيساج اوتوماتيك، ينجموا يربحوا لي بري. نتوما ما تحقروش روحكم دو فاسون، تقدروا ديروها. نتوما لا سبيسياليتي تاعكم هذه هي، تسمى نورمالمون نتوما كي تجيو لهنا تجيبوا حقكم كيما نقولوا، وما تسلك والو وتدي بزاف دراهم. لهنا يا ستريت ماركت هذه تاع لا بورس واقيلا في لي زيتاسيوني كاش ما كاين. هما جينيرالمون هادو اللي يحطوا لي كومبيتيسيون هادو سي دي زورغانيزم، سي دي لابوراتوار عندهم خدمه، وهما ما عندهمش باش يجيبوا ناس ويحطوا ويسلكوهم طون بلان. الطون بلان تسقام لهم اكثر من لو بري تاع الاخر. الوغ هما يستناو لي ريزولطا تاع لا كومبيتيسيون، هما يلونسيو لا كومبيتيسيون، يجيبوها الكاغل هذه، يحطها كاغل، وهما يكزيجيو تال ريزولطا، تخرجوا لهم تال ريزولطا. تخرجوا لهم تال ريزولطا يكلاسيو ويشوفوا لو ميور اللي عطاهم لي ريزولطا، لي ميور ريزولطا، لو ميور كود. عندهم دي كريتير ديفالواسيون بيان سور، ماشي كل الناس كيف ميور كود راح يدي الاخر، يدي لو بري هذاك. وهما كيديروا لو بري ويكزيجيو تحط لو كود سورس، يعني واش خدمت كامل تعطوه له في ان فيشي زيب، تعطيوه له تدي واحد يقبض لو بري تاعو، وهما يهزوا هذاك لو كود سورس ويونجاجيو في لو بروجي تاعهم. عندهم ان بروجي تري فاست باش يسلكوا دي بروغرامور ا طون بلان تجيهم غاليه. الوغ يديروا سو جونر دو كومبيتيسيون باش يربحوا لو طون دان كوتي، اي دوتر كوتي هما سي دي داتا ساينتيست. الوغ هما قافزين يعرفوا كيف يمينيميزيو لو كو. هنايا هذه 100,000 دولار. هنا داتا، لهنا لا باز دو دوني يعطوكم الداتا سيت اللي كانت تحكي لي عليها الكوليك تاعكم. هنا شوفوا لهنا اكزامبل تيست فيوتشر سي اس في، راكم تشوفوا لهنا ترين سي اس في نورمالمون داروا لهنا. هنا كي شغل ليميتاوهم، عطاوهم الترين والتيست، عطاوهم الترين والتيست. il ne faut pas يعاود واحد يديفيزي لي دوني تاعو، باسكو لو كان يديفيزي لي دوني تاعو ما يقبلولوش. لهنا يكزيجيو عليكم الترين، يعطوكم هما الترين والتيست، ويدومونديو عليكم لازم نقراو هذا كامل باش نشوفوا كاسكيل دوموند. لهنا لي دوني باش نتيليشارجيهم نشوفوا لهنا ماشي حاجه سهله. انا خدمت بان فيشي فيه كالكو كيلو برك، هذا 5.8 جيجا بايت، 5.8 جيجا بايت في لا باز دو دوني. هذا هو البيج داتا. الوغ لهنا لازم لكم دي ماشين قويين بالبزاف، يعني ماشي هو الناس اللي دخلت لي كومبيتيسيون لهنا فريمون عندهم دي ماشين غاليين وقويين. يعني لونيتي سونترال بوتيتر تروح من 20 مليون وطلع، لا موان شير فيهم دير 20 مليون. ان بروسيسور بويسون، un gigantesque unité de calcul graphique, surtout la carte graphique, parce qu'ils يخدموا بالكيدا، ما يخدموش باللامبا، يخدموا بالكيباي. الكيباي lui très rapide. مي واحد يقدر يبدا يسيي بالاخر بلي كومبيتيسيون اللي ما عندهمش لو بري، يسيي فيهم بعد اذا حب يدخل في هذا ماشي مشكل. واش مازلنا ماشي متمكنين بزاف، لازم لا براتيك. هو ماشي ماكمش متمكنين دركا، تعرفوا حوايج بالك تنساوهم، بالك ما تولهولهاش، بالك السكيلز هذوك، لا رياكسيون هذيك ما تكونش رابيد باش ديروا ان كود. بصح لو كان واحد يبراتيكي غير شويه برك 6 موا، نقولوا 6 موا ابارتير دي سي جوسكا 6 موا، واحد ينجم يكون ان بروفيسيونيل، ان اكسبير في لا بروغراماسيون، في الداتا ساينس. ديسكشن هنايا واش الحاجه المليحه فيهم انه كاينين واحدين فيهم يخدموا خدمه وبعد يبيبليها الناس يشوفوها كامل،
يقدر واحد يبازي عليها ويزيد يكمل يجي يدير حاجه مليحه. كاين هنا دي ديسكسيون هذوما دي زيكيب ولا دي مومبر في لي زيكيب قاعدين يهضروا مع بعضهم، كل واحد يبوزي اون كيسيون والاخر يريبوندي، واحد عنده مشكل، واحد عنده باغي يعاونهم، كل واحد كيفاه. وما عندهمش ما يشوفوش الكوتي ماتيريال الكوتي ماتيريال مي دي فوا يسيو رواحهم بعد يشوفوا واش يتكلاسا بعد في لافان مي كامل واعرين باش نتفاهموا. سي دي مونستر في لا بروغراماسيون. هنا لازم تي بي يو. واش تقصدي بالتي بي يو؟ جي بي يو جو كرو. لا يبان لي جي بي يو graphical processing unit قصدك هذا هو جي بي يو graphical processing unit، يعني لو بروسيسور جرافيك، هذا هو قصدك. تي بي يو ما نعرفوش، ما نعرفوش، ماذا بيا لو كتعطي لي اون ايدي عليه. كتسمعيني ولا؟ تي بي يو هذا قصدك جي بي يو جو كرو انا. بون لي دوني هنا لي دوني تاع اليون ستريت ماركت هذا ترين داتا بيست فورمات 10 جيجا، يعني في التوتال كاين واحد دوطر فيشي لازم يتيشارجاو فيه 10 جيجا. واحد لازم يخلي البيسي تاعو شاعل بروسيسور بلو بويسون. لو تي بي يو سي ان بروسيسور بلو بويسون، يعني من بعد نحوس عليه فريمون ما على باليش. تسمى لا كام تاع سي بي يو اللي القويين يسموهم تي بي يو كيما هكا. بوتيتر وي سي لانفورماسيون من بعد نشوف نتعلم منها. اوكي هذا لو سيت هذا مليح، واحد يقدر يشوف يدخل لي كوميونيتي لهنا، يشوف لي كور. وي قدامي لهنا سبحان الله. تي بي هذا هو powerful computer chip built specifically for accelerating machine learning workloads in a fast and scalable manner. It's designed to massively parallelize ML tasks that would not normally fit on GPU. وي يعني لو تي بي هذا يخدم على الجي بي يو تاع لونيتي غرافيك دو كالكول غرافيك. وي سي فري، أول مرة نشوفو هذا. اكزاكتومون عندك الحق. سي سا. بعد نتوما إذا بغيتو تخدمو بالديب ليرنين انستاليو تونسير فلو هذا. علاه ندوموندي عليكم ديروا اناكوندا ما ديروش اون لين، باسكو في الاون لين سي فري هو تيتيليزيو لي سيرفور ا ديستانس باش ديروا لي كالكول تاعكم ولي سيرفور تاعهم قويين، بصح لونفوا اي لا ريسيبسيون دي دوني سا برون سي دو طون. يعني دي فوا تلونسي اون سيلول باش تيكزيكوتا شويه وقت هكا ومن بعد يكزيكوتا لك. الوغ كي يكون بزاف ان كود كبير وكلش راح يطول عليكم باش يعطيكم لي ريزولتا. دو توت فاصون مليح لو كان تصيروا اناكوندا وديروا تونسير فلو هذا كي